اخوان الاخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو اللي غادي يكون فيديو استثنائي، لا من حيث المكان ولا الوقت، حيت الناس اللي متبعني في انستغرام عارفيني que je suis en vacances. واخا je suis en vacances، يعني كيجيني بزاف واحد السؤال. المهم هي اسئله، ولكن السؤال اللي كياخذ حصة الاسد هو اللي غادي نتكلم فيه اليوم، ولا اللي غادي نجاوب عليه اليوم، واللي هو كما قريتو في العنوان: واش عندنا الحق نسافروا بلا récépissé ولا لا؟ En fait، واخا هو سؤال واحد، ولكن هو راه في الاصل سؤال ولكن راه متفرع. علاش متفرع؟ حيت كاين بزاف ديال les situations، ما نقدرش نتكلم عليهم كاملين، mais غادي نحاول نذكر يعني quelques-unes comme ça، ربما يكون هاد la situation هي la situation ديالكم نيت. Donc j'espère ان الفيديو يفيدكم وانكم تكملوا حتى la fin ديالو. قبل ما يبدا الفيديو ولا نجاوب على السؤال ديالكم، ما فيها باس نذكروا ولا نعرفوا شنو هو ال récépissé، حيت كاين بزاف ديال الناس ما عارفينش شنو هو ال récépissé ولا من يصلاح وهذا. المهم عندهم بزاف ديال المشاكل مع ال récépissé، donc نعرفوا هذا ال récépissé شنو هو. ال récépissé هو واحد الورقه، باللغة العربية الا بغينا نقلبوا الترجمة ديالو هو وصل. Généralement كيكون هو وصل ايداع. كنقول généralement، ماشي ديما، mais souvent هو وصل ايداع. الا شفتوا كلمة ايداع، كاينه كلمة ايداع، يعني بعد ما كتودعوا، كتحطوا ولا كديبوزيو شي حاجه، كيعطيكم واحد الوصل، reçu. Donc هذاك ال reçu ولا هذاك الوصل هو ال récépissé. Donc الكلمة ديال ال récépissé راه il est pas propre هاد le mot la préfecture، يعني نقدروا نلقاوها في autres établissements ولا organismes. Donc بحال مثلا مشيت للبلديه باش تاخذ رخصه وجمعت الوراقي، جمعت ال dossier ديالك وحطيت ال dossier ديالك في البلدية وعطاوك واحد الوصل comme quoi بلي راك حطيت ال demande ديالك. Donc داك الوصل الايداع اللي عطاوك راه récépissé. Mais نتوما اللي كيهمكم هو ال récépissé ديال la préfecture. OK، نرجعوا ليه. Donc بالنسبة la préfecture، وهاد النقطة اللي بغيت نركز عليها بزاف حيت كاين بزاف منكم كيتجاهلها ولا ما عارفاش. ال récépissé خوتي راه ملي كتحطوا ال dossier ديالكم ولا كديبوزيوه وكيعطيوكم ال récépissé، راه pas forcément من بعد غادي يكون عندكم titre de séjour. وبزاف اللي غالطين في هذه النقطة هذه، كيسحاب ليهم راه une fois يديبوزيو وخداو ال récépissé راه غادي ياخذوا 100% titre de séjour من بعد، وهذه فكرة مغلوطه. كتمشيو la préfecture، كيشوف l'agent الوراقي، كيفيريفيهم معاكم، كيعطيكم ال récépissé، يعني كيشوف بلي ان الوراقي هما كيتناسبوا مع داكشي اللي demandé، ولكن كيشوف غير الوراقي، ما كيمشيش يقلب في les détails، voyez. Donc من بعد كيعطيكم récépissé. علاش؟ باش اولا ما تبقاوش حارقين، ما تبقاوش في واحد la situation irrégulière، pardon، و deuxième chose باش ديبلوكيو les situations ديالكم مع les autres organismes، مع الادارات الاخرين، بحال مثلا la CAF ولا Pôle emploi ولا ما عرفتش، je sais pas moi. Donc كما قلت لكم، كيتعطى لكم pour deux raisons principales. La première هي باش تبقاو situation régulière، و deuxième raison باش ديبلوكيو la situation ديالكم مع les autres établissements et les autres organismes. متفاهمين؟ اما باش تقولوا راه عطاونا récépissé ويعطونا من بعد titre de séjour، هذيك ما كانش منها. بزاف ديال les gens اللي كنعرفهم انايا خداو ال récépissé ومن بعد خداو l'OQTF، يعني l'obligation de quitter le territoire، vous voyez. Donc هادي بغيت تدخل لكم لراسكم ان ال récépissé ça veut pas dire titre de séjour 100% من موراه. تفاهمنا على النقطة هادي؟ Donc شرحنا شنو هو ال récépissé وشرحنا بلي ان ال récépissé راه ما يعنيش انكم تاخذوا titre de séjour من بعد 100%. دابا ندوز ونتكلم على ال récépissé، واش عندكم الحق تسافروا به ولا لا. هنا tout dépend la nature ديال ال récépissé اللي عندكم. Supposons مثلا نفترضوا انكم جيتو visa long séjour، يعني ملي جيتو لفرنسا غير فاليديتو ديال l'OFII، donc le titre de séjour اللي غتاخدوه من بعد ملي غتدفعوا باش تاخدوا la carte de séjour، واخا هو normalement en principe ولا en théorie هو récépissé ديال première demande، لانك غادومونديو la carte de séjour la première fois، ولكن هو راه في الاصل récépissé ديال ال renouvellement. علاش؟ لان normalement الفيزا اللي كانت عندكم ولا اللي جيتو بها راه une fois فاليديتوها par l'OFII راه رجعت بحال un titre de séjour. اصلا سميتها visa long séjour valant titre de séjour، donc بحال الا كان عندكم titre de séjour. Donc نتوما ملي غادي تبغيو دومونديو la carte de séjour، donc normalement راه une demande de renouvellement ماشي de première demande. Donc هاد ال récépissé هذا كيخول لكم انكم تسافروا. Déjà غادي يكون مكتوبة فيه باللي renouvellement، غتكون mentionnée فيه. وثاني حاجه، راه en vrai راه c'est un récépissé de renouvellement، واخا هو راكو غادومونديو la carte de séjour la première fois. Donc هاد ال récépissé هذا يخول لكم انكم تمشيو وترجعوا، ولكن كاين واحد ولكن، من الاحسن ان ال retour يكون vers la France، ما ديروش l'escale في دولة اخرى، حيت هنايا كاين كما قلت في la vidéo précédente ديالي، واخا نتوما en plein droit تقدروا ترجعوا normal، mais كاين يعني بعد la PAF، donc police aux frontières، اللي كيراقبوا الجوازات، اللي كيكونوا mal formés و mal informés، يعني ما كيكونوش مكونين مزيان في هذه النقطة هذه، ولا ما كيكونش عندهم معلومات كاملة على هذه النقطة هذه. Donc يقدروا يعكسوا معاكم. منين نقدر نقول لك يعكسوا معاكم، ماشي غادي يحبسوكم ولا شي حاجه، ولكن غير داك le fait ديال مثلا يقدروا je sais pas moi، يقدر ياخذوا يشدوكم en garde à vue مثلا 24 ساعه. المهم باش تيفيتو المشاكل كامله، واخا عندكم récépissé ديال ال renouvellement، حاولوا في ال retour تجيو لفرنسا مباشره، وراه غادي يخليكم تدخلوا normalement tranquillement. و des fois راه كاين بعض الشركات ديال الطيران، راه كاع ملي تكونوا في l'aéroport في البلاد، راه une fois يشوفوا عندكم récépissé وانتم ماشي لشي دولة اخرى من غير فرنسا، راه ما يخليوكمش تمشيو لها. وهادشي اللي كان وقع لي واحد العام، كنت في مراكش وعندي récépissé ديال ال renouvellement، وكنت قاطع لبلجيكا، وما خلاتنيش Ryanair نجي، واخا راه récépissé ديال ال renouvellement، قالك خاصك تمشي لفرنسا مباشره ماشي لبلجيكا. وصدقت ضايع في داك ال billet وعاودت billet جديد مع la RAM et tout. المهم، اللي بغيت نوصل لكم، كما قلت لكم، واخا عندكم الحق انكم ترجعوا بداك ال récépissé ديال ال renouvellement، ولكن رجعوا لفرنسا، ما ديروش l'escale في شي دولة اخرى. دابا ندوز situation اخرى ديال première demande. بالنسبة للناس اللي جاو visa court séjour، donc فيها ديال 3 mois par exemple، donc هاد الناس هادو ils sont dans l'obligation باش يدومونديو titre de séjour. Donc ملي كيجمعوا وريقاتهم كياخذوهم la préfecture باش يدومونديو titre de séjour. هنا ال récépissé اللي كتعطى ليهم récépissé ديال première demande، وغادي يكون مكتوبة فيه première demande. Donc هاد ال récépissé ديال première demande ما كيخول لهمش يسافروا. الا كان عندكم ولا كان عندهم شي cas très urgent، ضروري خاصهم يسافروا، راه غادي يخليوكم تخرجوا من ال territoire، ولكن le retour باش ترجعوا لفرنسا اللي ما غاديش يخليوكم. غادي يشوفوا ال récépissé ديالكم، une fois يقراو باللي يعني la première demande، راه ما غاديش يخليوكم ترجعوا لا لفرنسا ولا دولة اخرى. انسان اللي عنده titre de séjour، plutôt ال récépissé مكتوبة فيه première demande، ولا كان جاب visa court séjour و جمع ورقاته وخداهم la préfecture وعطاوه ال récépissé، داك ال récépissé راه ما يخولوش يسافر. تفاهمنا؟ كاين حاجة اخرى هي ال récépissé ديال duplicata. هنا كاين، باش ما نقول لكمش bêtises، كاين des gens. شنو هو بعدا ال récépissé ديال duplicata؟ Par exemple شي واحد كان عنده titre de séjour ديالو طاح له، وكان مقطع ال billet باش يمشي للبلاد وطاح ليه داك ال titre de séjour. Donc كيمشي la préfecture كيقول لهم طاح ليا، باش يعاودوا له واحد اخر. En attendant كيعطيوه واحد ال récépissé كيتسمى récépissé ديال duplicata. هذاك ال récépissé normalement، كيما غادي نخلي لكم واحد ال capture d'écran، كاين بعض les préfectures اللي كيجاوبوا الناس ديالهم، يقولوا لهم هاد ال récépissé اللي غادي نعطيوكم ديال duplicata راه ما يخول لكمش تسافروا. وكاين بعض les préfectures، يعني حتى هما غادي نخلي لكم واحد ال capture ديال واحد la préfecture، يعني اللي كتقول لك ال récépissé ديال duplicata يخليك تسافر. Voyez، يعني كاين غير les préfectures بيناتهم وما متفاهمينش، كل واحد كيقول جواب في شكل. Mais انايا التفكير ديالي، حيت انا الناس اللي عارفيني كنتبع la logique، كنموت على شي حاجة سميتها la logique، المنطق، كنقول لكم ال récépissé ديال duplicata ما يسمحش لكم تسافروا. واخا كيما غادي نخلي لكم واحد ال capture غتلقاوها قدامكم، غتبان دابا، واحد la préfecture كتقول لك راك تقدر تسافر بال récépissé ديال duplicata، يكفي ان يكون معاه déclaration de perte. Mais انا ما ننصحكمش. علاش؟ حيت normalement في ال récépissé كيكون مكتوب بلي هاد ال récépissé هذا valable à condition يكون معاه titre de séjour ال numéro ديالو قدا. المهم voyez، يعني كيقول لك باللي ال récépissé خص يكون معاه titre de séjour، هادشي كيكون مكتوب في ال récépissé. Donc نتوما ملي غتديو لهم ال récépissé ديال duplicata. وما كانش معاه ال titre de séjour parce que راه طاح لكم. Normalement هذاك اللي في la PAF، داك ال police aux frontières، غادي يشوف مكتوبة في ال récépissé بلي هاد ال récépissé pardon n'est valable qu'accompagné لهاد ال titre de séjour. غادي يقول لكم فين titre de séjour؟ غتقولوا درنا هاي déclaration de perte. اي واحد يقدر يدير déclaration de perte واخا ما يكونش طاح ليه titre de séjour ولا اصلا ما يكونش عنده titre de séjour. حيت شنو هي déclaration de perte؟ تمشي غاديكلاري عند البوليس وغادي يعطيوك واحد déclaration، واحد PV، voyez. Donc récépissé ديال duplicata ننصحكم، واخا يعني كاين تجارب ديال الناس دازو، شي ناس ما دازوش، mais انا ننصحكم ما تاخذوش le risque وتسافروا به. Donc voilà خوتي، j'espère ان هذا الفيديو يكون فادكم. هما كاين بزاف ديال les situations، ولكن باش ما يكونش الفيديو طويل وباش ما تدوخوش، حاولت نطرق لهاد trois situations اللي كيوصلوني بشكل مستمر. الا كان عندكم اي سؤال ولا، غادي نخليكم الانستغرام ديالي، يعني تقدروا تراسلوني ولا خليو لي commentaire تحت la vidéo، نجاوبكم ان شاء الله une fois نكون disponible ولا نعرف الاجابه. Voilà خوتي، j'espère ان الفيديو يكون فادكم اليوم. تهلاو ليا في راسكم بزاف، تحياتي اليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.